Oui, تفضل. تفضل مدام. عسلامة دكتور. عسلامة مدام، مرحبا، تفضل. منوب يقعد. شنو احوالك؟ لاباس، عايشك. شنو احوال ليلى؟ J'ai reçu une lettre hier, تسلم عليكم الكل. Merci. Surtout انتي. Elle m'a dit: j'aurais aimé être une grande chirurgienne comme si Mahmoud. Maintenant, elle doit se contenter de la chirurgie dentaire. Mais la chirurgie dentaire est un grand art aussi. ليليا بنية هايلة ياسر، أنا فخور بها. عندها شخصية قوية. Vous devriez en être fier aussi. هي ما نحبهاش تعمل politique. تفكر في الصيف اللي فات شنو اللي عملت. حق j'ai peur. أنا نرى اللي ليليا اختارت ثنيتها، tant mieux pour elle. شنو أحوال الخدمة؟ La routine. المبرج مازال بوجاتي. جاب حمد الصغيري. Au fait, Hamda, c'est vrai qu'il est parti pour participer à la guerre de Palestine? آلاف التوانسة اللي مشاو، صح عليهم. حتى أنا زاد ماذا بيا نمشي، أما نعرفها الوالدة، الهدرة هذه ما تعجبهاش. يا سي المنوبي، الوالدة متاعك عندها الحق. لأنه فلسطين متفاهمين عليها الكبار الكل. سامحني سي محمود، توا تفهمنا، تشق وتخيط مليح، اما حكاية السياسة هذه خاطيتك. بالله قديش هما اليهود وقديش احنا العرب؟ يا اخي مش يغلبونا؟ Moi, ces discussions me donnent la migraine. Ah, à moi aussi. راك ما جاوبتنيش سي محمود. هاو حمده قاري التاريخ مليح وفاهم ومشى لفلسطين. حمدة مفلفل ومثالي وشجاع ووطني، أما اسمعني مليح، الأنظمة متاع العرب الكل خاضعين لأوروبا، وأوروبا حاشتها بالمنطقة ومتفاهمين مع الروس. برا خوف بنتي بحمد السراري ولا بغيره. أنا نرى اللي بلبل هو اللي عنده الحق. نهار اللي جاوا جماعة القهوة قالوا لي جماعة فلسطين، قالوا بشوية قبل كل شيء قداش يسوى باكو التكروري غاديك؟ لا اله الا الله، لا اله الا الله. يا سي محمود، شوية وطنية يا اخي. شنو باش تعملي درس في الوطنية؟ أنت عندك شك في وطنيتي سي المنوبي؟ حرب فلسطين ما هيش تخميرة في زاوية سيدي المحروس. نهار اللي العرب تولي عندهم كرامة وحقوق، وقتها ينجموا يحرروها فلسطين. نقطة وارجع للسطر.